النهارده هعمل معاكم العيش الكايزر، وبيطلع معايا هش وطري بالشكل ده. شايفين شكله عامل ازاي؟ بطريقه اقتصاديه من غير ولا زبده ولا لبن ولا بيض. شجعوني بلايك ويلا نسمي بسم الله. معايا كيلو دقيق متعدد الاستخدامات او دقيق مخبوزات بكون نخلاه كويس قوي. بضيف عليه كيس من الخميره الفوريه، اكون عارفه تاريخ صلاحيتها. لو مش عارفه تاريخ صلاحيتها بحطها في نص كوبايه ميه دافيه، عليها معلقه سكر وبسيبها تتفاعل. بضيف عليه معلقه كبيره من السكر، معلقه صغيره من البيكنج باودر، نص معلقه من الملح، معلقه خل ابيض كبيره. الخل بيتفاعل مع المواد الرافعه، البيكنج باودر والخميره الفوريه، بيدي هشه كده للمخبوزات. بقلبهم مع بعض كويس قوي وبعجن بميه دافيه. بنزل بالميه كده بالتدريج. لازم اعجن من 10 دقايق لربع ساعه، عشان المخبوزات لما بعجنها كويس بتدي نتيجه حلوه، بتطلع معايا هشه كده مش مكتومه، وبتطلع معايا كده طريه وطعمها بيبقى تحفه. فطبعا العجين اعجن كويس العجينه عشان تديني نتيجه حلوه. بضيف عليها 3 معالق كبار من الزيت، اي زيت موجود عندي. بلم بيه العجينه بالشكل ده. العجينه بتبقى طريه قوي في ايدي، شايفين طراوتها؟ عجينه قطنيه ناعمه هشه، شايفين عامله ازاي؟ بضيف رشه زيت بسيطه كده في البوله، نقطتين زيت كده. بحط العجينه وبقلبها على الناحيه التانية كده، وادهن الوش بتاعها دهنه بسيطه. وبغطيها وبسيبها في مكان دافي عشان تخمر. وبعد ساعه خمرت معايا بالشكل ده. بجيب صينيه بدهنها دهنه بسيطه من الزيت، وبقطع العيش الحجم اللي انا عايزاه صغير، عايزاه وسط، عايزاه كبير، زي ما انت عايزه. العجينه طريه معايا، بتتشكل معايا بكل سهوله. حاولوا تعملوا في بيتكم المعجنات، المخبوزات، الفطاير، الحلويات، المربى، المخللات. الحاجات في البيت بتبقى بركه. جربوا هيعجبكم قوي. عملت 12 رغيف من الكيلو دقيق. شايفين الشكل عامل ازاي؟ هغطيه واسيبه كمان نص ساعه. وبعد نص ساعه حجمه تضاعف. شايفين الشكل؟ لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وضيفوا اصحابكم وحبايبكم عشان تنوروني. معايا صفار بيضة بضيف عليه رشة من الفانيليا، وبدهن بيه الوش كده. لو ما عنديش بيض 3 معالق لبن على معلقة سكر عليهم رشة فانيليا. بكون مسخنة الفرن ربع ساعة. بحطه على الشبكة اللي في النص. الفرن بيبقى على درجة حرارة عالية. لو عندي تايمر على 220، ما عنديش تايمر بعلي الفرن على الاخر. برش عليه رشة سمسم او حبة البركة. ما تنسوش تحطوا اللايك. وبدخله الفرن وبيطلع معايا قمر بالشكل ده. شايفين الشكل عامل ازاي؟ ولا الطعم جامد قوي، طري وهش. بصوا التسوية بتاعته، بيتقطع معايا بكل سهولة. سندوتشات المدارس بقى، حاجة كده جامدة قوي.